بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا هو الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهله أنت تحمد وأهل أنت تعبد وأنت على كل شيء قدير اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك اللهم لك الحمد على نعمتك التي لا تحصى ومنك التي لا تستقصى ظاهرها وباطنها قديمها وحديثها خاصها وعامها اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا لك منيبا آمين يا رب العالمين نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله الله أكبر الحمد لله لا إله إلا الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله لا إله إلا هو
الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.